انتو اللي مسوان كتقلبوا على بلاصة انت وعائلتك، كنقترح عليكم، كن proposer عليكم واحد l'auberge، واحد من احسن les hostels و l'auberge ات اللي كاين في امسوان، Golden Wave امسوان. فيه les appartements اللي كبار، كل appartement كيكونوا فيها deux chambres، chambre فيها جوج ليليات و chambre كبيرة حتى هي بالباركوني ديالها، وفيها صالون وكوزينه وطواليت مشروكه مع الدوش. وهاد l'auberge تقريبا معروف بالنظافة ديالو والناس اللي خدامين فيه، الله يعمر دار، وفيه les femmes ménage، يعني نقا 10 على 10. وبالنسبة للناس اللي بغاو يتاكدوا، يدخلوا لل Booking ويشوفوا les commentaires ديال الكوار اللي déjà دازوا في هاد l'auberge ويشوفوا شنو كيقولوا على هاد l'auberge. يعني راه الناس هما اللي كيحكموا على البلاصه، ماشي حنا اللي غنحكموا على هاد l'auberge. وفيه تا التيراس في الفوق تقريبا كيطلع على البحر. وبالنسبة لهاد l'auberge، اللي بغى يجي ليه راه غنصيفط ليه localisation directe باش يجي ليه. يعني هنا غتجي بلا سمسار بلا، يعني غتجي direct عند مول الدار وتكري، وبلاصه نقيه. وبالنسبة اللي بغى النمرة ولا localisation يدوز عندي نيت. وفيه تا التيراس زوين في الفوق، تيراس كيشوف direct على البحر. و هادشي اللي كاين، لحقاش دابا كاين شحال من واحد كيجي حتى لمسوان وما كيعرفش فين غيمشي، وكاين اللي كيضيع فلوسو وما خداش شي appartement زوينه، ولا خداها والناس كيصدعوه، ولا كايرين الدراري حداه. ولا هنا يعني عائلي 100%. كنتي مزوج مرحبا بك، كانت عندك العائلة مرحبا بك. les couples ما كنقبلوهمش. الدراري نقيين ايه، ما كنتوش نقيين راه ما كنقبلوش كلشي. ومرحبا بكم عندنا في Golden Wave.